Deuxième mi-temps, finale مع Smith. Je suis vraiment désolé pour le son, mais là شوية le bruit. ولا شوية le bruit معليش بحري شوية سين تو تخي فهمتي ولكن الصوت ديفا يكارز لا اي سولفون du coup معليش هادي تيشي طوحو الصفار. Donc أزول فلاون سوف لبنا منذ نوفمبر تيزي وزو تيمليليت نتابعت المزيان قبيلة JSK تابعت المهد حسين داي تمليت كحري شوية ثمانية تبوقات la ligue افرين تمليليت ماس عبيد شرف ثورا كان اكس فار ثورا يصفار بدون تمليليت كينيا سوفلان بونار. كاكي تستغرس vérifier 2 secondes كان دي est-ce que كلشي تبدا كمي لاق دي يوتيوب. بلي خدشاني دابا بودال اما دا كنت تشكي دي نظر sinon كي دار وين دا شنو تدوريني تبغى من شو vraiment انت تخدمها ديال داكي سوف la chaîne Kabylie RTV. Donc ولا وين خمت دي les commentaires وين شكعت des messages. Voilà, تنميرت نون سوا تاس évidemment زعما ما تفضلوني كاع على chaîne سميتها la page Facebook رضوان سلمي ما بغا كاع les commentaires نون ما بغاتش كاع les messages. Finalement ولاش تي ولاش لاري بوانا تسمي توازالي سيك الكار وميورار نتابعت la JSK فريد عرب بقى bravo mon frère, vous faites un très bon travail, bonne chance à la JSK. En 2021 on voit une qualité d'image médiocre, on dirait il neige à Tizi. C'est ترويت بيس bon programme pour les deux émissions d'Elmer ce matin. Et puis Mohamed Kamar, merci pour ce partage du moment que nous n'avons pas de télévision digne de ce nom. Voilà, donc نتيق مقاس لمس قبيليت ولا دغا صورة ونيك حمل la JSK. Voilà, أقلا دايم دوكا 2800 يد وني تتوالي يدنا 2800 قريب 2900. Partagez au maximum le live, abonnez à la chaîne YouTube Kabylie RTV. نشلف يا راد الدباخ إذا انترات la JSK المسبانة راديو علي ميورا انترات النهد شو كان ماشي او يبوتو مية تاع la JSK قريب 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 تيبويت اللي تسوازاليس دابا تابعت النادي حسين داي الى قدوا على يعني توران ثمانية تزلمات شوي تاريخ توران ثمانية تزلمات طون ويس 11 شوي تاريخ كتيد لا روتري غادي تواخدم يحنا ربي لا داكم يا تاع la JSK سوفايتيد vraiment c'est incroyable اصير ماشي حشيشين زو الستاد دابا خي تابعت la JSK فاري ولا خاطي دينو فريت مينيت فاري ولا ضاري وراري دينا وفرين التمريريت إميوران تابعت نادي الحسين داي عزينا السباح وصغيري غاري تابع أو الفلطة إكاز دبق تبنيتي تابعت la JSK تابع صغاري ورا إكاز دبق كي تابعت la JSK بولحيا يا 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 ذكرهم يوث تبنيت سوازاليس مازال دبق تابعت la JSK دبق كيني بن عبدي يغال دار فيرما عبد السلام سني فرحون نتيجة فكر مالك رايح دبق كي تورار بن شعيرة هذا شيخ خدم يدور صدق بن شعيرة كتسيدي سيرال كتسيدي بولحيا جاتي بن شريفه هذا شيخ خدم بن شريفه يكشمل او كازار دبق كيني يغال تيفان تابعت نادن حسين داي تابعت المزيل القبايل تاونيت la JSK تعرض وكنيو اد خدم تاونيت تمزوت السلامة تيلي سري direct دي سويع دبخي بن شريفه تورا بن شريفه بن سايح بولحيا ودي الحقيقة راه دبخا قال بولحيا ودي غالا فيرميون تاع la JSK عيط عبد السلام احمد عيط عبد السلام يشكع رزات دبخا قال بولحيا كتنا عندي هنا اسمي بوعاليه سوفتي شبايا ربي شمد بوعاليه دنوش في غارة واش في غارة شمد بوعاليه هكا بوعاليه دي تسورانا تما تيفوستن بولحيا يتيمس بن سيحه تما تزلمات في منطقة دبخ ديكو سوياد شي يخدم. سويادي سيدي بن عبدي كارون نا نتويدي دابا خيميو انترنت حسين داي مثل ما قريب ستيكيس وليد بن شريفه غزضم يدو ديك سنة وليد دابا تيتان تنالي تيتان لاقرا مسعبيد شارف يصفى تيتان تنالي تي لاجيس كي كيقراو سعيد شكلان بن شريفه يخدم يتسيد بغيتي دابا بن شعيرة يا تيد توران وينات بن عبدي دا شيخ خدمة سيدي سوف على 15 متر هذيك زدب خاكيني او سيتو قارو يتسيد راني محادي متابع النادي حسين داي دابا خيت تابعت لاجياس كان بوعليه وعلى دار دابا توران بن شعيرة يوالد لمين احمد ايت عبد السلام سيدي في سوياد بدر الدين سوياد شرا يخدم سوياد يعطي وجرنا المس بناري الزوري تيدار وان دايله تورا دار خطوره روينه سميسو عقيل غارة بن شعيرة سيدي سوف على 15 متر كاس دقيقي مازال دابا دابا خلاص جياسكا مازال دابا تيتان طومار تيجرز بو عالية ناني وتوينا وزرع ولا ما عقله بن شعيرة Elle est pas nette, l'image, elle est pas nette, on ne même pas. الكارون. Allez, تيتان طومار تتسوخدم يفاد تابع لاجيسكا يفاد مازال دابا إتربعت لاجيسكا بوعالية يفكات سيدي بن عبدي ذي تكونيتينا ولا ولينا كوعزات ويا السويد ايت عبد السلام ولين دايوغ تنولد بن عبد ثني السويد ايت عبد السلام متيدو غالي يعني صافي بلي زمان كاينه تزالند يعني سيك جدان بحديث نتاع بعث لاجيس كي تاع عبد السلام السويد شغل نزافور الدريوش الوقت اللي زمان دابا كي تاع بعث لاجيس كان بن شريفه لو بيافون الا كتيت ولا قرا تاع بعث لاجيس كذا شو دينا مسعبيد شرف إني يكون صايد شو قلنا واقيلا نايف كتي تاني تابعت نادن حسين داي هادشي تخدموا على الساس شباك بن شلف هذا خدمتي تاعي اون لا قران تابعت نادن حسين داي بار كونتر هكذا فيريفي وزاري غير تابعت النهد شحال كلاسي شامبيونا. جبين ربي سنة تابعت نادم حسين داي دخلت واحد نصور بن شلف غير الزاد هادي كونيكسيون كيف يعني با بوسيبل. خيت محدث نتابعت لاجياسكا بن بوط ايت عبد السلام كاروم ديو على ايت عبد السلام اسم دارت البشار ديو على تماس بنار الخيط دار سويادي في كتسيدي بن شريفه سيدي سفار الزاتر بولحيا والحقاره بوعاليه نتا بولحيا دابا مازال تيميورار تابعت نادم حسين داي. الوغ دو كود فيريفي كان شحال في كلاسي تابعت ناد حسين داي تنقول كان 15 ما كنا 19 نقطة ديال تيلوا تيتا تمسرح تيتا محدث نتابعت النصر حسين داي الملاحة نزيه. دخل كي تابعت لاجياسكا ولا شمس فهم ياسين ميا تابعت لاجياسكا يغالب ديمي تابعت لاجياسكا بن شريفه تما تزمات وليد بن شريفه بن شعيرة يوال دار بن شريفه يوال ايت عبد السلام بن عبدي دا شرا يخدم بن عبدي غيتحويسي في كتيدي ملك رايح دا شرا يخدم ملك رايح يوال تيدور دابا انا بن شعيراوي هنا رايح دابا يوال تورا ميا تاع لاجيسكا سوياد دا شرا يخدم بدر الدين السويدي زوريتي داك نيوات الحال بوعاليه دا شيخ ما يتسنى في بن سايح بوعاليه زوريتي دا 15 متر يجلس دا بخا كي تابعت لاجياسكا بن سايح غادي يعدي شوية الصوداره زمان دنيا يحاولوا يسحبوا غير في الدبخ نسكني وات الحال ومحدين تابعت نهدن حول خدمتي تاعي اون لاقرا هذا قرا شي تيط لي كومونتير. Allez, أقلكني 3800 ولمية ديال la chaîne YouTube Kabylie RTV تيمليلي تاكي تنمرت نون abonnés 17 سيد على la chaîne عزيز كابيل عبيد شريف c'est un danger pour la JSK. السلامات راي الليبيان السلام عليكم صالح بن احمد le temps, le score, s'il vous plaît. Le score ولاش غير ولاش ماذا le temps مثلا تبدا غير 20 نتسن غير 5 صافا قلا دي 15 دقائق دام خيتي ربعة la JSK بن شريفه بن شريفه هذا الشارع يخدم بن شريفه غورس دام خيتي ديوغال بن شعيره بن شعيره زوريتي يا ريت فيها بن عبدي بن عبدي كتي دار ملك رياح هذا الشارع يخدم رياح شكاية رزات ديال خدام قال بن سياح نهار بن شريفه بن سياح يعدا بن سياح هذا الشيء يخدم بن سياح بن شريفه تيتان طومارتي كاز دام خاكي كاز دام خاكي تيتان طومارتي تاع la JSK, bravo. تاع نهار بن سياح نهار بن شريفه واقي بن شريفه c'est flou, vraiment, c'est un carré ميولا نبت مشابين ما la qualité d'image. بن شعيرة غادي خدمتي تيكن طومار ترتماتي فوست تربعت نهد حسين داير سوسو شباك بن شلف سيتان طومار تيسنا تي تربعت la JSK تي كنت السلامة ديالي سوام زوارو وغادي نهزو شباكي تربعت la JSK بن شعيرة ديال في الدم خايني او يا ريت سيدو محادين تربعت ناد ادي والد بخي تربعت la JSK جالس بن عبدي وتوالان فيرار شي قاعد يروح directeur زاد دار خير والد بن عبدي فين تميتي صفار غادي تروح بسوراريون ميار تربعت الناد مازال تيغادي سوفلا بالنار يونيوران تربعت الناد مازال يغلي سوفلا بالنار. على ندوك c'est le moment تروح la chaîne YouTube Kabylie RTV s'abonner مدينة اللي توالي هذاك اقلقني كثر من 4 في وندير la chaîne YouTube توالي من الماتش كيما t'abonner معنا 4200 presque تنميرت abonner تاع la chaîne YouTube Kabylie RTV. تك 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 Merci pour les commentaires, Noël m'a dit Agrad, merci beaucoup pour le travail, Inch'Allah, la victoire, merci. شنو اللي تدرات كي كيواس بن سايح سيدنا الا بن سايح كتقرا كلش بن سايح. C'est bizarre. تك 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 كاين les 11 en tout cas الا بن سايح mais هنا il faut تدافع الا قاتي الزميلات الوالي. أبدل الوقت إلا ستبعث نهدنا غميورا ناد يغال خطت يغال بعد نصف كان المعونات مزورة أبي شافت سكر وغال الدرخة يغالي تبعث la JSK تورا أي تاع التسلام يفكاتي كاروم باش يخدم يغال دار الفير. بن شعيرة يفكاتي دي بوعالية يغالي الدرق بن شعيرة غاتياري بوعالية أنا خطيب كتسعد تيفوس غير عيديني كلا كاروم شاخ بلا روتا 15 بيتا كاروز يا الحقيقة ميا تاع la JSK ils sont un peu في الدرب خلينا علي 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 شوية نوتا الشيطوح les rythmes تخص الحاجة. donc اذا بعث la JSK بن عبدي سيدي بن شريفه le rythme يتيري بن شريفه ميك تفدى خاطر لا rythme ندير كلش دار سوياد دار بن عبدي سيدي فكي بون شعيرة يغال دار بن شريفه بن عبدي ما هذاش كاع كيلو ميسيل يا ريت بن تاع عبد السلام سيدي فكر ندير كاروم ما يفوسنا ذرايح بن شعيرة جاتي بوعالية ديال الفير كارز الكاتب توري بن عبدي وعلي تيد الدبخ الشيخ خدم الدبخ بن عبدي كارز هذا 15 متر الدبخ كي كارز تمنيتي la JSK يفيها الدبخ يروح هيك الدبخ dommage الدبخ كي فاراتي تنسلمي تراتي وعساسو شباك بن شلف الشر ميوران تاع la JSK يروح الدبخ تسمي تسمزو سي تيكل تمزوالو يعني يدو في ضياعي يوفا ميوران تاع la JSK مانيس اللي تقولي تينا كارزن. سيدي قريب دقيقة 29 يمدو ديما ولاش هي تابعت la JSK تابعت نادي حسين دايدي تمليلي تاكيو تبقى la ligue حريش ويس 8 ال huitième de finale. نظام بن شريفه يقرزال دبخة كينيا ارميا تاع la JSK بن شريفه 18 30 يقرز يفا 4 باش هكاكا تنستلمي 30 بن شلف. المال vous êtes réactif, hein, bravo à vous. Voilà, déjà, mais on dit abonné, il y a plus de 100 personnes qui sont abonnées, abonné à la chaîne YouTube, abonné, ou partagez au maximum le live avec vous. المير تنقرا انتقلتني 4300 توالي ميدنا دابا ميورا تاع JSK مالك رايح تيزمي حيس خياط رايح بن عبدي راني bon مشابهين تسعنا كتامات l'image les panettes تسولارن ريف واريف bon دابا خيت 4 la JSK مازال دابا ميورا تاع la JSK نوي كتنا عندي هنا بوعالي وقيتي ولا قاري la JSK كيرز تيتو لا قاري تربعت المزيان القبايل اللي بو عالية تيغني تيكرزني تربعت la JSK بن شعيرة دي خدمتي تيقول لا قرا ثاني يوليد سويد تحياتي نويت عبد السلام هذه عيط عبد السلام قديما سونا كيما الاخرى وزاب قريش كاع سيهيد وبن شعيرة دي خدمتي تاون لا قرا ثاني يوليد عبد السلام vraiment ça fait plaisir دابا تربعت المزيان القبايل السلامتي كنت قاعدين هادو شباك اشو قدران هكا اشو قدران فكرت الثورات نوضعي من تبعت النادي كغلي حمال شي طوحي دامن غاخي 18 المترات يا ريميو تبعت الناد الويد la JSK مساعد شرفي تصاص نلقاو سهل شو قلان وتجيتي تيقول لك قريت تبعت la JSK بن شعيرة ديال في الدباخ السلام مدينة زوج باك دي دقيقة كاع 29 شحال ودي لي سوي غنزوارو تربعت la JSK الدباخ بن شعيرة تخدم في تاكي تمسال زين قبيل la JSK بن شعيرة تيدير في الدباخ 15 مترات يكرز دبخ يغالد صوري ميوران تبعت الناهد اي غروة يتعب السلام السويد يتزل السويد كذا يتعب السلام هذا غالد نسم خان نسند شو دابا يغالد دي تبعت الناهد ديما يتلمس بنار يغالد العزي الفير يتمحديت تبعت الناهد حسين دايما مكدر مدينة دابا يوراغن علي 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 تيتو لقران يتمحديت تبعت الناهد. دابا يروح عند الهيتان اللي تتابعت المزين القبايل اللي زمان جار اتوقع صور وليد بن شريفه اتيدي في كيسو ملك رايح بن عبدي نديو على سوياد زوري تيدي بن عبدي ضم جاتي عبد السلام la feinte يدرز دابا تيدي في كات الماس بنار وميورار بو علي بن سياحي اللي بغنا بيداكيا j'arrive pas pour le moment تيدافع بن وكيل بن شعيرة عاوتاني السبعة بن سياح او تقرز زيد او دابا la JSK كاع كي تيدير ميورار نتاع la JSK سلا talonnade la passina. Ah oui, c'est Allez, ايت سلامة ديال في الدبخة كذا 15 مترات. اوه بن شريفة عندها بن شعيرة تورا بن شعيرة اش يخدم بن عبد التاكي ضري ما كان ملكة تيتقص حنا الخمض ملك بن تورا يوصل بن شريفه يعود دار في ريت عبد السلام نخطي تورا ميتوري بن عبدي يزوري ثمانية تيفوست ديال كاروم ديال ريت عبد السلام. ايت عبد السلام دا شرا يخدم ايت عبد السلام تيدي على من بن عبدي يوزل بن عبدي كارز. La JSK يجرز دابا خايكي وديو على دفير ديمي تابعت la JSK، la JSK domine. شو كانوا تخدم راتي ولاتي تابعت تحرصت طريقه كي باردان دابا خايكي بن شعيره ودي زواره تفهمنا لا تصوميا تابعت la JSK تعقل غادي وتوين السويه دايتنا داكي وكنو يتعدى دابا خايكي وغير سمكاني كسويه تجرنا مكاني يعد خايكي تابعت الناد يتعب السلامه حدا حن يا راد الدب خاكي يغالد السيدي لكن واش سوف ترباراتي تتابعت الناد الحسين بيه. Voilà, il me 4000 قريب 4700 donc partagez au maximum. L'objectif انا 5000 en direct قبل تاكي بحال هشام زوارو. L'objectif الساكينيا داك ناوض ديال la chaîne YouTube كي 10000 abonnés، donc abonnez au maximum على la chaîne YouTube Kabylie RTV. تنمير دابا خي تابعت la JSK بن شريفه يوسف دابا خاكينيا ثمانية تيفوسن ديال كارومي في كتيدار ايت عبد السلام محمد الزدمان الخداعي la JSK كارزي دابا خيوميا تاع la JSK قال تمنيت la JSK يقرد مانيس بن شلف يقرد مانيس زوار الدميورار نتاع la JSK بولحيا دابا خر ايت عبد السلام بن عبدي ريح كارو بن شعيرة كاروم يزدم ما تيفوس كاروم يسعد دميورارينا يوال دار الفير عند إلا بن شعيرة بن عبدي اش يخدم بن عبدي في كاتسيد سري دي وطوني الصعيب بولحيا يوال دار الفير عندي كلا بن عبدي ملك رايح اش يخدم رايح يتنادي غيبغى دافن تي ثلاثة كاز دخاكي بولحيا يوث تقصيحا يا ريت محادين تابعت الناد دابا خاتي علي تابعت الناد الحسين داي ديما ودابا خاتي دار الميون تابعت la JSK كاز دخاكيني برافو تي تنالي تابعت الناد طريقه كي بارد اتم بن سايح بن سايح استعداد حمل سؤال حب سيح. بن شريفة سوياد اش يخدم تغنيسيا كي la JSK بن شريفة بن شعيرة ازل فلاك كاروم يزم دافع ما تيفوس كاروم يجرز دفخا تابع la JSK يجرز la retrait يجرز يا راتي المحدين تابع النادي حسين تيتي تنالي اي la JSK تيتي تنالي 305 كاروم سلمى ولا مليح يفكر سيدي بن عبدي بولحيا بن عبدي جرز دفخا او لاش او قريب سيدي غادي طوماطو محدي عزي يفكر سيدي عساس شباكين بن زل بن شعيره الحقيقة دار خسويات سيتو قارو يجارز برافو مازال باقي تابعت الناد ميورار بوسالم مازال باقي تابعت الناد تابعت la JSK وانا مشيت بحال فيت ولا تسنفس دار النفس إما قلا نسيدير دقيقة 30 دقائق مازال 15 دقيقة يعاد بقى كي تابعت الناد عالسيمانون attention يعاد بقى كي تابعت الناد وسعيد شو قلاني دينا ما صاحبي شاف الزمان خدا على JSK allez la contre-attaque تكرز allez دابا تابعت la JSK زمد بن شريفه يكرز دابا كي تابعت la JSK روح عندنا كرز برافو يفهمتي تقصيح مليح صور تبعت la JSK سوفايت بن شلف سيخفاوني دوني نص لاكلاكيت بن شلف يسوفا دابا كارتي تان اذا ميسيل يعني الصاروخ ديال ونوزافو كيشجعهم يورار نتابعت la JSK بولحيا واقيلا بولحيا يقول دابا قريب دي بوي غيسوي غمزوارو تابعت المزين القبايل اذا الطوماطي تابعت la JSK تما تزلماتو عساسو شباك بن شلف تورا تواخدم صور بن شعيره ديما فيرتي توين الاخر تابعت la JSK تصم يوراني وراني ديولين بن شعيره دي سوفا دابا كي كارز دابا كي يا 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 اي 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 تنتي. تقصي صغورا ميورار نتاع بعض la JSK بولاحيا في كلت النظام الدبخي الناس وتيقول سالكني لا كشي مارا داخل شباك وتفغر برا يعني جالسين سنة تملي سنة تهنا في تاع la JSK بن ساحي تمسلاين وليا تمسلاين ورارت مازال الحال زمان مدعو مسويين بن شريفه كاتي ايت عبد السلام. عبد السلام توري الحق ديال بن عبدي نوال ايت عبد بالك رايح زميتي تبع la JSK زوال سيدي علي بن شعيرة الي تصب كاروما من اسمك تصب شنو نخدم فيه تهضر زاد impossible. إذا تنالي تتابعت النهد. Allez, il faut les presser, Dina. Il faut faire un pressing haut. دخلت أربعة نادم حسن داي. سؤالي الجزيري بلال. با تزيري إلا خمسة كنا ربحتي كنت يعاد الحقيقة تربحت النار يعار الفار مراتي تنسلمي ثلاثة. إذا سلمي ثلاثي بامبوط الزدمة نظني تربحت la JSK الزدمي تربحت la JSK يزدم بن عبدي نعملي كرياح الحق الدم خاكيني غير بوعالية اي غار بن شعيران بن شريفة معليش c'est pas grave allez بوعالية très bien دو ديك بوعالية دو يدس الدم تربحت الناد كيما سبنات. ما تريد تربحت ناد حسين داي راسيد مالك رايح جالس مالك رايح يا راسيد الزمد allez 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 faut tout sortir الدم خزمت بن شعيرة تورا بن شعيرة بن شعيرة بن شعيرة بن شعيرة بن شعيرة بن شعيرة ولاش لكن يا تبعت la JSK ايوا الدنيا تبعت ناد حسين داي الظلمي تبعت ناد حسين داي يمدو كان أقلكنيد 4950. Partagez au maximum le live avec Doukel et abonnez à la chaîne YouTube Kabylie RTV. Ça vous prend quoi? Ça vous prend 2 secondes. Ça vous prend 30 secondes à ce que je me la chaîne abonnez. Allez, faut abonner. Vous êtes 5000, il y a 200 abonnés. Donc c'est peu quand même. Allez, كما كون دنيا زمان ما تفكم راي نوان دا شو دعما نخدمها كي la chaîne YouTube هاكي je veux bien pour le moment comme un début نخدمها deux émissions سريد ديت فصل بزاف يعني نعدو نخدم سنة تدويلين دي دونتي بدل يوث الشنا donc يتبدل الشنا avec un numéro de téléphone زعما ما تسوالم وتتكيم فايبر ناس واتساب وسزوم يعني كاين واديلين تيلين الكاون mais اش تاك الخدمة الا كان سير شي طوح les abonnés à partir 10 000 15 000 abonnés ديال la chaîne هاكي pour le moment اقلا 8000 et quelques, donc allez pas abonner au maximum. Voilà, la chaîne اسميس Kabylie RTV تيتو نقرا اما سنفراي صفار يا صفار راه دوكا كي تربات الناد سيتو قروي سوفايتيد بن عبدي تولا جالس خاكيني الزمان الخداع la JSK الزمان الخداع تيتو نقرا ما سعبيتش تيتو نقرا كارتو ثورة الكارتة ثورة تم زواروتي يوم يوران تربات الناد حسين دايو طون ويس يومي مستفكر يومي تبعت la JSK تعب السلامة تسوي يوم نفكر لطا كنا عامل شخص تسميتها بانشو لديه. Allez ديتا ولا قرا خديتي ديتا السلامة بن عبدي صدم شيخ بن عبدي سوفيتي دا 18 متر او جا غادي ندخل جا ميوران تاع la JSK دوغال بن شريفه ولاش شو قلان فرينت ميدا بيت شافت قارورة روسا شو قلان allez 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 faut un but بحال شي كامزوارو الا قا يسوي بحال شي مزوارو كاروم la retrait كارزان كاروم يوغال دافير ايت عبد السلام سيدنا زراك زمات la retrait voilà سنا كي كاز دوخا كي صورة ايت عبد السلام c'est un retrait c'est un centre tir en même temps دابا اساس شباك بن شريف. Et voilà, merci تنمرت نون قلت 5200 يتوالي يدنا تنمرت سمقرانت على ما كيقد رمضان هذا هو والله ما معليش الخيارات سيدي عبد السلام سي تقسيحا وتيتو قاري نيكس مسعى بن شرف إتربات النادن حسين داي. يعاد الخاقي تاع النادي لما رقم 12 مترات يعار ولا شاشو كلاد يا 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 يعاد الخاقي او راني بنبوط يجرز بنبوط يتفضل الخاقي يجرز بنبوط يتفضل الخاقي يجرز. جرز انت دي بيان تاع 12 كنت شو كلاد راني بن شيرا يا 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 حاول دابا خير راك هنايا. اوه نسيت بها تاع لا جيسكا ولاش غاري ولا هاني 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 اوه يا يا ابو لحية ابو لحية ابو لحية هذا شو قلاني دينو فايت بيت بالك رايح فيتو لقرا فيتو لقرا فلان اللي يطيج الى قممت كارت الثورة كارت الثورة والكارت تاع زكوات كارتي والثورات وتكارتي تزكوات واقيلو من الناس خاطر الكارت ثورات سوالي مدينة تزيري بلالي زعفن الكارت ثورات وزري غاري ومي في كنت نظن الكارت ثورات سنة يوم يوراد تابعت نادن حسين داي الكارت ثورات في سنة. هاي دقيقة تابعت لاجيس مالك رايح دار الفيات ولا دار خاكيني سوياد يوعلى لمي دفير لمي يتعب سلام نسدو داش حتى كيراك بحال شمس ولا يمدو كان مازال وي مازال 5 دقائق 4 دقائق تفوت واحد شمس والو اي مور ديما ولا شغال ولا شي لا جيس كان حسين داي وبحريشة كي وي 8 huitième de finale نتوقعت la ligue على ويتا دي سوير تاع كيراك بحال شمس زهره بن شريفه هذا شرا يخدم يبكى دار بن عبدي الملك رايح يبكى سيدي بن شعيرة يا سيدي بن عبدي هذا شيخ بن شعيرة يزوري سيدي بولحي شوف نتا تورا بوغور ندايا mais c'est quoi ça c'est bon الله بولحيا depuis tout à l'heure تغلي c'est trop دار خيانة سيدو مية تاع لا جاسكو لاش شو قلنا انا ما صاحبي الشرف non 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 y avait rien ولاش شو قلنا بيت شرف. على دوكا l'abonné تاع la chaîne YouTube Kabylie RTV abonnez ايوا كنا ما كان دنيا سيرزات évidemment تيمني la JSK ونتني الصوابا ونسيوها تيمني تاكي la Ligue des champions la finale لاش malheureusement تسيوها كان الصوت اللي l'image noire مزيانه. Voilà donc voilà الدرخة ديوال عبد الخير بنبوط. هكاكي عندنا على 8 دكتور بن شعيرة هذا يخدم يعدي دي كارز دقه كي تابع لا جيسكا تساوني لا روطري كارز الي كاروم الي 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 كارز دقه كيني نا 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 يتعب سلامة السويد عارف محدثين السويد يتعب سلامة ديك النظام نسدو داش تاع كاع حريشه مزوالوس وما عدل ولا شغال ولاش دابا خا مالك رايح يكاز دخاكي رايح راتي وث. على اساس شباك بنشلل. بنشلف Je ne vais pas couper le live pendant la mi-temps. Du coup, on s'intéresse le résumé de la JSK il y a quelques temps de ça. دي تيزي وزوم سلين دا la JSK تاع حسين غاريون يسوين محمرون اوتشي. Et c'est le moment à profiter de s'abonner à la chaîne YouTube Kabylie RTV. L'objectif 9000 abonnés ce soir. D'accord? L'objectif, on est à 8000 et quelques abonnés au maximum. Et 9000. D'après la JSK. Et Abdeslam. Abdeslam يعد بن عبدي. بن عبدي في كتدي بن شعيرة يتلاقى. يتلاقى مس عبد شارف. إلا قد تفكر الكارطة طورات بن شعيرة يغالد فيها بن عبدي بن عبد رايا ملك رايح دم خاقي يغالد بن عبدي تاقي ماني سيفالي وتي تقسح بن عبدي ذكر دم خاقي بن عبدي تزيو كاتي ديار اللي تقول مية تلاتة JSK تيتو لا سيفوسي. Eh ben ابو عليا سي فاسني كي خاصك تصلي فاس نزرا شحال الوقت الغاني ديالنا ونفرين تمليليت. دابا كي تابعت نادي الحسين دايت تاغنيت اي تاع عبد السلام. إذا تمثال في تابعت النهج معليش أحمد عبد السلام c'est pas grave c'était sans faire exprès الصغليظ تيتو لا قاري تابعت النهج دقيقة قال لك هشام زوارو. سوفي كاين دوكان يعار الحال يروح الحال باش تبان لي ميتك معايا. Donc, je m'en excuse. ربيع مفتاح يديوها لنا الونارو من زونوفا باردي تيزي وزو. ربيع مفتاح تيتو لاقاري تابعت النهد حسين داي. السلام سلامات ربيع مفتاح يا سقاروي يصيحون ربي على انت ديما تاع لا JSK. الصدمه الغدا على la JSK النبي التبنيت la JSK كلش غاري ولا يصوم تاع la JSK التبنيت الي يا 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 زوارد بن شلف. dommage بن شلف يزوارد يتفضل دابا واش جايتي دار غرار زاتاكي تيتا في غرار دار خاكي سويا دايت مع باروميولا تاع هذيك سيتي دوميان تاع la JSK ولا شتيتو لا قرا فايت مدينه كتيتو لا قرا. زيري بلال تيتو لا قاري تاع الناس. العقل كان رزات وضعنا خمنتو على روتري غالي بنبوط تفضل خاكي كارز عادي تتصم ازيد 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 ولكن هاي يبدو كلمة ساعة بشارة في الصفار قال بحري الشمس زوالو سفلا كوانارو من نوفمبر دي تيزي وزو دي تبقى بحري شوي ثمانية تبقى la ligue يا تابعت la JSK تابعت نادي الحسين داي سولاش غير ولاش تابعت نادي ثورة تصل حديد وتابعت la JSK 9 تصل بوغورن إوا كني أدف تفرات غار الزات 18 ولا داك ولاش تصل تونياتين والصدارة دف تفرات نسالم شوي سينا دف تفرات donc ثورة يمدو كان يشبه ربو سعمارة شكون كوني عضلن زمر ما تروح ما تصابوني mais maintenant. à la chaîne YouTube Kabylie RTV. Donc abonnez, abonnez, partagez avec vos amis. وتروح تاع ونسعدي du coup le يوتن تمليليت نتاع la JSK كد الناد تمليليت ديالان دي تيزي وزو سلين دي قيلانا من ماكينة لا عند تربح la JSK تربح السين ولاش. تابعت la JSK نادم حسين داي 5 دقائق دوز كان على télé un petit souvenir. السلام من سعد داكاكيا السلام داكنيا السلام داكنيا ça va faire. ولا قاري تابعت المزيان القضيه la JSK. Vraiment dommage. هذا الشيء.